السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد من قناة هي دي الحكاية. معكم حسين مقدم البرنامج. موضوع حلقتنا النهاردة عن نيكولا تسلا الشهير بتسلا. نيكولا تسلا مواليد 10 يوليو 1856. هو مخترع وفيزيائي ومهندس كهربائي ومهندس ميكانيكي مستقبلي وصربي أمريكي. صربي أمريكي هنا بمعنى إن هو اتولد في صربيا وخد الجنسية الأمريكية، ما يسمى بالمواطنة الأمريكية. اشتهر بقى بإسهاماته في تصميم نظام الطيران المتردد الرئيسي. اكتسب خبرة في التهاتف في الهندسة الكهربائية قبل هجرته للولايات المتحدة في سنة 1884 للعمل لدى توماس إديسون في مدينة نيويورك. ولكن تسلا انفصل عن توماس إديسون بسرعة شديدة، وأسس معاملة حقوق استغلال براءة اختراع كانت بتاعة تسلا للمحرك الحثي والمحول. وكمان بقى بعد ما استغل براءة الاختراع بتاعة تسلا، قام ويستنج هاوس معين تسلا مستشارا ليه لمدة قصيرة. وبعد كده تسلا عمل لمدة بعض من السنوات كده في تطوير الطاقة الكهربائية، اللي هي كانت جزء من حرب الطيارات وقتها بين أنصار اللي عايزين الطيار المتردد وأنصار التانيين اللي عايزين الطيار المستمر. كذلك برضه في حرب البراءات. وفي سنة 1891 حصل تسلا على المواطنة الأمريكية، بقى مختوم كده في البطاقة انت أمريكي. بعد كده بقى وصل تسلا أعماله على أفكار حول الإضاءة اللاسلكية. هو كان عايز يوصل إضاءة بدون سلك زي دلوقتي، هو كان شايف مستقبل واسع وباهر وكده. عمل حول الإضاءة اللاسلكية والتوزيع الكهربائي في الجهد العالي وتجارب طاقة عالية التردد. صرح تسلا في سنة 1893 بإمكانية إجراء اتصال لاسلكي بأجهزته، وحاول تسلا تنفيذ أفكاره دي بمحاولة عمل بث لاسلكي عابر للقارات في مشروع غير مكتمل اللي هو برج واردن كليف، اللي هو شهير ببرج تسلا. لا، برج تسلا دي كان اللي أسسه في سنة 1901 إلى 1917، يعرف باسم برج تسلا، وكان محطة نقل قديمة للاتصالات اللاسلكية. صممها وبناها في شورهام سنة 1901. كان هدفه نقل الرسائل والمكالمات الهاتفية وحتى الفاكس عبر المحيط الأطلنطي إلى إنجلترا وإلى السفن في البحار، معتمدا على نظرية حول استخدام الأرض لتوصيل الإشارات. كمان أجرى في معمله مجموعة من التجارب عن المتذبذبات والمولدات الميكانيكية وأنابيب التصريف الكهربائية، محاولات أولية طبعا عشان يعمل تصوير بالأشعة السينية. وكمان مش بس كده، كمان بنى قارب للتحكم فيه لاسلكيا، وهو ده كان الحدث الفريد من نوعه في الوقت ده. اشتهر بقى تسلا بإنجازاته وظهوره اللي أكسبه في نهاية المطاف سمعة في الثقافة الشعبية، حيث وصفوه بعالم مجنون. براءات اختراعه أكسبته قدر كبير جدا من المال، وأنفق جزء كبير من المال اللي كان معاه ده عشان يمول مشروعاته الخاصة لتفاوت نجاحاتها. عاش بقى تسلا معظم حياته في فنادق نيويورك حتى ما تقاعد ومات. تسلا اتولد في 10 يوليو 1856 في عائلة صربية تعود أصولها لغرب صربيا بالقرب من الجبل الأسود، حيث كانت ولادته في قرية سميلجان في الإمبراطورية النمساوية اللي هي دلوقتي كرواتيا. والده ميلتون كان كاهن في الكنيسة الأرثوذكسية الشرقية. أما والدته دوكا كان والدها أيضا كاهن أرثوذكسيا. كان عنده موهبة في صنع الأدوات الحرفية المنزلية والأجهزة الميكانيكية والقدرة على حفظ القصائد الملحمية الصربية اللي هي الحروب والكلام ده. والدة تسلا ما خدتش تعليمها كامل بشكل رسمي، إلا إن نيكولا تسلا ترجع ذاكرته التصويرية وقدراته الإبداعية لجينات والدته وتأثيرها عليه. كان نيكولا تسلا رابع إخواته، هما كانوا 5 طبعا، هو الرابع. أخوهم الكبير دان وشقيقته ميلكا وأنجينا وماريكا. دان اتقتل في حادث حصان لما كان نيكولا في الخامسة من عمره، كان عنده 5 سنين. سنة 1861 نيكولا دخل مدرسة ابتدائية في قريته ودرس العلمانية وعلم الحساب والدين. في السنة التانية انتقلت عيلته إلى خوزيبيتش، حيث عمل والده كراعي لكنيسة وفيها أنهى نيكولا مدرسته الابتدائية. في سنة 1870 بقى دي اللي هيحصل فيها حاجة غريبة واصبر عليها. انتقل تسلا لكارلو فانس، مدينة في وسط كرواتيا، للالتحاق بالمدرسة الأعلى، حيث تأثر فيها بمدرس الرياضيات مارتن سيكولوفيتش.
كان في الدراسة بيدرس بالألمانية عشان وقوعها في منطقة الحدود العسكرية النمساوية المجرية، يعني الكلام ده كله. كان بإمكان تسلا كان بيعمل حسابات التفاضل والتكامل اللي هي دلوقتي في تالتة ثانوي والناس مش هتعرف تعملها. حسابات التفاضل والتكامل دي كان بيعملها في دماغه، بيحلها في دماغه. مدرسينه اعتقدوا ان هو بيغش. المهم، الغريب بقى ان نيكولا تسلا انهى 4 سنوات دراسية في 3 سنوات فقط. دي بقى الغريب. فتخرج من المدرسة سنة 1873، يعني قبل المفروض ان هو اتخرج منه بسنة، عشان يعود لقريته الأم تاني اللي هي سليمجاندي. ولما عاد لقريته تاني أصيب بالكوليرا، ولازم فراشه ل9 أشهر وقد قرب الوفاة. في لحظة يأس والده وعده إن تم شفاؤه هيرسله لأفضل مدرسة هندسية، لأن والده كان الأول كان بيخطط في البداية إن هو يجعل ابنه كاهن. مهم، في سنة 1874 تسلا تهرب من الالتحاق بالجيش النمساوي المجري في سميلجان بالفرار إلى تومنغاغ. هناك لجأ إلى الجبال في زي الصيادين، حيث اعتقد إن ده أكسبه قوة بدنية عقلية، زي ما قرأ في العديد من كتب زي أعمال مارك توين اللي ساعدته في الاستشفاء من مرضه القديم. سنة 1875 تسلا التحق بجامعة غراتس للتكنولوجيا في غراتس بألمانيا بالنمسا، عذرا طبعا دخل منحة دراسية. في السنة الأولى تسلا ما تغيبش عن أي درس من دروسه، حصل على أعلى تقدير ممكن، وأنهى 9 امتحانات حوالي ضعف ما هو مطلوب منه يعني. وأسس ناديا ثقافيا صربيا، وحصل على خطاب توصية من عميد الكلية التقنية إلى والده قائلا إن ابنك نجم من الدرجة الأولى. شايف بقول له إيه؟ ابنك نجم من الدرجة الأولى. تعال بقى بينا يلا ننتقل لعمل تسلا مع توماس إديسون. سنة 1882 انتقل تسلا طبعا لفرنسا للعمل في شركة إديسون في أوروبا لتصميم وتطوير الأجهزة الكهربائية. في يوليو 1884 هاجر تسلا راح نيويورك في الولايات المتحدة، حيث وظفه توماس إديسون للعمل في شركة إديسون للأعمال الميكانيكية في منهاتن. بدأ تسلا عمله مع إديسون كمهندس كهربائي، وسرعان حل معضلات صعبة في العمل، ثم وكل إليه مهمة إعادة تصميم مولد شكلة إديسون للتيار المستمر. في سنة 1885 ادعى تسلا إنه بإمكانه إنه يعيد تصميم مولدات وآليات إديسون غير الفعالة بطريقة تضمن الخدمة الجيدة والكفاءة الاقتصادية. ووفقا لتسلا عقب إديسون على كده، قال له إيه: سأمنحك 50,000 دولار إن استطعت ذلك. كان ده تصرف فردي من إديسون، يعني إن هو شركته كانت شحيحة في جروع عمالها وتعاني من نقص في السيولة. بعد شهور أنجز تسلا المهمة وطالب بجائزته. إديسون بقى زي ما احنا عارفين ومتوقعين تهرب منها، معلنا أنه كان يمزح، ورد قائلا: تسلا يبدو أنك لا تفهم حس الدعابة الأمريكية. وبدل من الجايزة عرض إديسون علاوة أسبوعية قدرها 10 دولارات، إضافة على راتب تسلا الأسبوعي البالغ 18 دولار. رفض بقى طبعا تسلا العرض واستقال على الفور. سنوات إصدار تسلا بدأت من 1886 إلى 1899. بعد بقى ما ساب تسلا شركة إديسون، تشارك تسلا في سنة 1886 مع رجلي الأعمال روبرت لين وبنجامين فيل، الاتنين وافقوا على تمويل شركة للإنارة الكهربائية سماها تسلا شركة تسلا للإضاءة الكهربائية والتصنيع. ثبتت الشركة على أنظمة إضاءة تستخدم المصابيح القوسية الكهربائية اللي صممها تسلا، كما صمم مفاتيح تحويل محركات الدينامو الكهربائية اللي كانت أول براءة اختراع تسلا صادرة في الولايات المتحدة. لكن المستثمرين مش يهتموا اهتماما كافيا بأفكار تسلا حول الأنواع الجديدة بالمحركات وأجهزة النقل الكهربائي، حيث فضلوا تطوير المرافق الكهربائية بدل من اختراع أنظمة جديدة، ومن ثم طردا تسلا دون أن يحصل على بنس واحد. مش بس كده، فقد حكم التحكم في براءات الاختراع اللي خدها،
حيث كان قد نسبها للشركة بدل من نفسه. اضطر طبعا تسلا للعمل في عدد من وظائف الصيانة الكهربائية وكحفار الخنادق مقابل $2 في اليوم. يعتبر تسلا شتاء 1887 و 86 وقت الصداعات الرهيبة والدموع المريرة خلال تلك الفترة تساءل عن فائدة تعليمه. طبعا جوائز وورقات اختراع تسلا، كان حصل تسلا عدد من الجوائز والميداليات في حياته منها: وسام إقليدس سافة من الدرجة التانية من الحكومة الصربية في عام 92 1892، ميدالية إليوت كريسون في عام 1894، وسام الأمير دانييل الأول في عام 1895، ميدالية إديسون للكهرباء والهندسة الكهربية في العام 1917، وسام القديس سافا من الدرجة الأولى من حكومة يوغوسلافيا في عام 1926، وسام العرش اليوغوسلافي في عام 1931، ميدالية جون سكوت في عام 1934، وسام النسر الأبيض من الدرجة الأولى من حكومة يوغوسلافيا في عام 1936، وسام الأسد الأبيض من الدرجة الأولى من حكومة تشيكوسلوفاكيا في سنة 1937، ميدالية جامعة باريس سنة 1937 برضو، ميدالية جامعة القديس كليمنت مدينة صوفيا بلغاريا في عام 1939. طبعا في 7 من شهر كانون الثاني من عام 1943 مات نيكولا تسلا منهزا 86 عام. مات وهو عنده 86 عام. توفي تسلا في غرفته رقم 3327 في فندق في نيويورك، وعثر على جثته من قبل العاملة أليس مونغان بعد دخولها غرفة تسلا متجاهلة إشارة عدم الإزعاج التي قام بوضعها تسلا على الباب قبل يومين من وفاته. مساعد الطبيب طبعا ويمبلي فحص الجثة وقرر أن سبب الوفاة كان انسداد في شرايين القلب. بعد من يومين قام مكتب التحقيقات الفيدرالي بتقديم طلب أمانة الملكية المجهولة عشان يستحوذ على ممتلكات تسلا. وبكده تكون انتهت الحلقة، وما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لايك عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة اللي هتيجي. ما تنساش تنزل تبص على المصادر اللي احنا جبنا منها الكلام ده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.